دمعه عند الغبار المعنى. ما للعروبه في الحوادث عاقره، ما للعروبه في الحوادث عاقره، يا ويح امي قد طوتها فاقره، اذ جل خطب في المدائن فادح، ان العدا فذوا بكارة قاصرة، والقدس تلطم للفجيعة خدها، قالت هتكت وعين قومي ناظرة. زف الصبايا للسلام عرائسا، وأنا السبية صوب حتفي سائرة، وأنا السبية صوب حتفي سائرة، وأنا الشريفة يستباح مزارها، كف النجاسة أوغلت في الخاسرة. نبأ يهزهز في القلوب هوانها، ما زال ينخر في الجراح الغائرة. يا قدس إني عاشق خطواته زلت على عتبات وصلك عاثرة. يا قدس إني عارف متلهف غرقت قبابك في عيون الحائرة. يا قدس يا معنى تقدس سره، يا نقطة شعت بقلب الدائرة، يا خلوة الغيبي يركب أنسه في حضرة المحبوب هدبه زاخرة. ما قيل يا أرض ابلعي، ما قيل يا أرض ابلعي، ما قد تهاطل آية للناس ترسخ زاجرة، لكنه طوفان فجر أحمر لكتائب القسام تنقم ثائرة. والطفل تحت، لكنه طوفان فجر أحمر لكتائب القسام تنقم ثائرة، والطفل تحت الردم يرقد هامدا، لا أخت ترصد في الغياب بشائرة. يا روح روح الجد يكتم شجوه، ويلم في مزق البياض مسافرة. خربت مزارات الهوى لما درت أني أتوق لسجدة بالناصرة، والمسجد الأقصى المبارك حوله صلت به أشباح نحس خاسرة. تبكي فلسطين الإباء رجالها ملتاعة بين النوائح حاسرة، في قلبها المقهور ألف فجيعة، وجع السنين يدس فيه خناجرة. ماذا أحدث عن هوان شعوبنا، والحزن يغلي في العيون الساهرة. ماذا أحدث عن فصول شتاتنا، والصمت مد على الشفاه ستائرة. ماذا أقول لكم وصوتي أخرس، ما عاد يسمع شاعر أو شاعرة، عن أمة للناس يوما أخرجت عبثا أفتش في رفوف الذاكرة.